بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هشرح لحضراتكم ازاي لو عندنا ملف اكسل ازاي نقدر نجمع اي صف او عمود فيه. طبعا ده شرح جزئية واحدة او معادلة واحدة، انما انا بنصح حضراتكم اللي حابب يعرف المعادلات بشرح تفصيلي يدخل على الفيديو ده. هحط اللينك بتاعه اسفل الفيديو اللي حضراتكم بتسمعوه، اللي هو تعلم واحترف معادلات الاكسل في 85 دقيقة. طبعا ده مكون من جزئين. ده يعني بفضل الله اضمن لكم باذن الله ان لو حضراتكم سمعتوه هتجمعوا في كل معادلات الاكسل وباسلوب بفضل الله بسيط وسهل. لكن اللي عاوز هذه الجزئية على السريع انا هشرحها لحضراتكم دلوقتي. الموضوع باختصار، انا دلوقتي اهو عندي صف وعندي عمود. ادي عمود وادي صف. طيب انا لو عايز اجمع الخلايا دي اجمعها ازاي؟ ولو عايز اجمع الخلايا دي اجمعها ازاي؟ والله عندي طريقتين. في طريقة بنكتب معادلة، وفي طريقة بتكون سريعة. طيب انا هقول لحضراتكم الطريقة السريعة، وبعد كده هقول لحضراتكم الطريقة اللي بمعادلة. طيب بالمناسبة اللي انا شغال عليه ده اوفيس 2010 عربي. لو حضراتكم عايزين تحملوه برضو باذن الله هحط الرابط بتاعه اسفل الفيديو. بنيجي هنا عند اخر خلية فاضية تحت الخلايا اللي انا عايز اجمعها. يعني انا لو عايز اجمع دول هجمعهم ازاي؟ هقول لحضراتكم الطريقة السهلة الاول. هنروح عند الاختيار ده اللي هو مكتوب عليه جمع تلقائي واضغط عليه. شايفين حضراتكم هو حددهم او عامل حواليهم اطار. طيب هو لو محددهمش او حدد واحدة دي، انا هروح بالماوس وهروح وهضغط على اول حاجة اهو، اول خلية انا عايز اجمعها، وهضغط كليك شمال وهسحب لتحت. شايفين حضراتكم الخلية بتفتح معايا اهو لغاية ما اوصل للاخر وارفع صبعي كده بقت الخلية. بيقول لي اللي انا عملته ده، هو كتب لي المعادلة، بيقول لي يساوي صم يعني جمع من بي 2 نقطتين فوق بعض يعني الى بي 6. ادي بي 2 اهو الى بي 6. طيب عشان يطلع الرقم بضغط انتر، طلع لي قال لي دول والله مجموعهم 290. طيب احنا هنكبر الرقم 290 ده اهو، ادي 290. طيب انا لو عايز اجمع دول بالعرض كده هكتب هنا المعادلة، هقول له يساوي. طبعا لو زي ما انا شرحت في الفيديوهات بتاعة المعادلات ان الف ب معادلة لازم تكتب يساوي. لو ما كتبتش يساوي وكتبت اي حاجة هيعتبرها نص، عشان يعرف ان انت عاوز معادلة او عايز تكتب له معادلة ويديك نتيجة لازم تكتب له يساوي. كأن انت بتقول له خلي بالك انا هكتب دلوقتي معادلة. يبقى اول حاجة هنكتب يساوي، وبعد كده هنكتب صم ده اللي هي جمع. اول ما ببدأ اكتب الحرف الاس بيبدأ يظهر المعادلات اللي فيها حرف الاس. بعد كده هكتب يو وام ظهرت اهي، وبعد كده بفتح قوس. مادام انا ماشي صح بلاقي الاختيارات بتكمل معايا. هنا برضو الاكسل بيساعدني، بيقول لي صم اكتب لي النمبر 1، وبعد كده بيقول لي تكتب الفاصلة المنقوطة دي، وبعد كده تكتب لي نمبر 2، يعني تكتب لي الخلية اللي عايز تجمعها في الاول، وبعد كده تديني فاصل بالخلية المنقوطة، وبعد كده تكتب لي الخلية التانية وهكذا. او بدال الفاصلة المنقوطة دي لو كتبت نقطتين زي ما شفنا قبل كده، وبكتب اخر خلية اللي هو من الى. انما الاختيار اللي ظهر قدام حضراتكم ده لو انا هجمع خلية. طبعا خلية ده ينفع لو انا هجمع مثلا 90 مع 50 دي مع 40 دي مع 30 دي، يعني لو مش متصلين فانا هختار خلية. انما لو الخلايا جنب بعض ومتصلة طبعا الاسهل ان انا هقول له اجمع لي من بي 2
ادي اهو حرف البي وادي 2 الى اللي هي نقطتين فوق بعض الى اي 2. طيب انا عشان طبعا مادام جنب بعض فانا الايسر لي والاسهل لي ان انا اقول له اجمع لي من بي 2 الى اي 2. نكتبها مع بعض من بي 2 وزي ما قلت لحضرتك هنكتب نقطتين فوق بعض الى اي 2. شايفين حضراتكم عمل حواليها كلها مستطيل ازرق. وهنقفل القوس بتاعنا وهنضغط انتر. طلع معايا المجموع 290 برضو. طيب ايه تاني اقدر اقوله لحضراتكم في هذا الامر؟ طيب ميزة الاكسل ان انا لما يكون عندي معادلة بعمل المعادلة مرة واحدة. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي شفت مثلا مجموع درجات احمد طلعوا 290. لو انا عايز اعرف مجموع درجات سيد ورامي ومحمد ومحمود، هل هاجي هنا واكتب المعادلة تاني ونفس الوضع؟ لا. امال هعمل ايه؟ هقف عند اول معادلة انا كتبتها وهاجي هنا عند الجانب هنا. شايفين حضراتكم اول ما بيظهر عندي بهذا الشكل علامة الزائد، مش الزائد دي ولا الزائد دي، لا الزائد دي، تمام، عند الحافة بتاعة الخلية، وهضغط عليها كليك شمال وهسحب لتحت. شايفين حضراتكم اهو. هو دلوقتي بعد ما هرفع الضغط على كليك شمال من الماوس هيعمل المعادلات. شايفين حضراتكم اهو، حسبهم اوتوماتيك، طبق المعادلة دي على باقي الخلايا. قال لي والله مجموع درجات احمد 290، هنا سيد 230، هنا رامي 190، هنا 210 محمد، ومحمود 440. طب هل نفس الوضع ينفع اعمله؟ نفس الفكرة. شايفين حضراتكم هاجي هنا عند حافة الخلية، يعني مثل الاكسل اعمله بالطول بالعرض زي ما تسحبه هيقدم معاك اهو، وهسحبه هنا. شايفين حضراتكم اهو، وهسيب طلع معايا ايه النتائج اهو. اجمالي درجات العربي، اجمالي درجات الانجليزي، اجمالي درجات الرياضة، اجمالي درجات الفرنسي. وبكده اكون شرحت لحضراتكم ازاي نقدر نجمع اي صف او عمود في الاكسل. طبعا المعادلات كتيرة وشرح زي ما قلت لحضراتكم. اللي حابب شرح وافي بجميع المعادلات ارشح له الفيديوهين اللي انا عاملهم على القناة، اللي هو الجزء الاول والجزء الثاني، وهيظهروا لحضراتكم دلوقتي في ايقونة على الفيديو اللي حضراتكم تسمعوه دلوقتي، هيظهر عندكم دلوقتي. سعدت بحضراتكم، ولو اي حد عنده اي مشكلة او اي سؤال يتفضل يكتبه اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.